بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله أعد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا. الله فعلا جل الصانع يا أستاذ رسالة، والله جل الصانع. يا سلام جل الصانع. يا سلام يا سلام. سلم. ونعم سلمك الله. رب اغفر لي. آمين يا رب يا رب يا رب. رب اغفر لي يا رب. اي والله يا رب.